شباب بنات، حياكم الله. اليوم راح نلعب لعبة Drive Academy، فلا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد من قناتي. ويلا نبدي. راح نفوت عالم مفتوح، بيه تاكسيات وبيه مشي، نقدر نمشي بكيفنا، بس اذا صاعد ويانا عبري ما نقدر نمشي بكيفنا، لازم نمشي يعني القوانين. هذا تاكسي، خل اطبق له. لا، اي يلا، زين، 400 متر، 199، زين. ويلا نفوت من هنا بهذا الفرع، هذا الفرع المقوس، نفوت نروح على ال side مالتنا. يعني حتى بالببجي lag، بالسيارات lag، يعني شنو السالفة؟ ما تقولوا لي شنو السالفة؟ باللعبة هاي lag، بالببجي lag، بالدنيا lag. ها اندعمت شباب. اني اريد اليوم قافل قافل احصل فلوس كاملة. قافل، اني اريد احصل فلوس كاملة. يعني اذا سويت هيجي مرة واحدة بس ضيعت، رأسا اقول شنو؟ الظاهر اني متعلق هواي بالطوبة، رأسا نقص من عندي فلوس. فهسه خل اطبق هذا تاكسي. Okay، نفس المسافة ونفس الفلوس، بس الاماكن تختلف. لوف نفوت هنا بهذا الفرع او الشارع العام، نروح قبل، ندوس brake. هاي هنا stop، علامة اللوف. اللوف لو لا، شنو؟ انا غبي. نجي هيج. خرب يومك، تقول لي شبيك؟ شبيك؟ هاي انا دا ادقدق هورنات بس هو ما يعرف. من هنا هاي استدارة، فوت هنا. حلو هذا المكان، ساحة ما ادري ما ادري شو اسمها. فوت هنا. هذا المكان، وصلنا للمكان. هسه هنا هاي يبنى، حطلع قبل وافوت على اليمنى، لان تاكسي تاكسي تاكسي، lag. يلا تاكسي، يلا يلا يلا. طبعا هذا اخر واحد اوصله ونختم الفيديو. كاريوكي هافن. زين، على كل 100 متر يزيدنا 25، بس هي سعر 400 متر 200، بس فوق 200، يعني فوق 100، إذا زايدني 100 يعطيني 25 فوقه، وإذا زايدني 100 يعطيني 50. هيج stop. بس نفوت بهذا الفرع. طن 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 طن. فتنا بهذا الفرع، المفروض هسه شنو؟ نوقف، لأن الشارع يقول لنا اوقف. بس نمشي بعد، نخفف، لأن الشارع يقول لنا خففوا. نفوت بهذا الفرع. حلو، side ثابت. حلو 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 حلو. يلا روح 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 روح. هذا شارع مقوس، يعني باستدارة خفيفة، شلون الجسر اللي بينزله وبيلوفه بنفس الوقت هو هذا، بس هذا مو جسر. حبيبي ممكن توخر؟ ممكن توخر حبي؟ وخر وخر، خرب يومك، رد دعمي. اي، واخيرا خلينا نفوت بهذا الفرع. حلو شباب، وصلني. بس هذا ال lag ليش؟ حلو، وصلني الى الوجهة. Okay، ارباح كلية، ليش نقصني؟ المهم شباب، لا تس هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد من قناتي، ومع السلامة.